فإذا العروبة ثبتت وتصفينت وتأمركت نأتيك بفوارس الله ابشري ومن اليهود تحضري نفدي. فإذا العروبة ثبتت وتصفينت وتأمركت نأتيك بفوارس الله ابشري ومن اليهود تحضري نفدي. فإذا العروبة ثبتت وتصفينت وتأمركت نأتيك العروبة ثبتت وتصفينت وتأمركت نأتيك بفوارس الله ابشري ومن اليهود تحضري نفدي. فإذا العروبة ثبتت وتصفينت وتأمركت نأتيك بفوارس الله ابشري ومن اليهود تحضري نفدي. فإذا العروبة ثبتت وتصفينت وتأمركت نأتيك